السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي خواتاتي المشاهدين، ولادي بناتي متتبعين قناتي، مرحبا بكم وسهلا. اليوم جبت لكم عشبة إن شاء الله الرحمن الرحيم، تكون إن شاء الله تنفع الجميع يا رب. عشبة مجربة، عشبة تنبت في المناطق الصحراوية مزرعة، نقولوا لها حنا كنز البل. هذه كنز البل كنقبضو نمشو للصبع منين تعود نابتة، تنبت هي مع الربيع، تعود نابتة وتنضج. منين تنور ودير الغميدات ديالها بحال نبت الجلبانة، تقريبا بحال الجلبانة. كنمشيو كنحيدو هذوك الغميد نخلطوهم ونجيبوها نشروها لين تنشف تيبس، ونقبضوها ونحكوها لين تخرج تحت الزريعة، ونصفوها نحيدو مكان دوك العودان وداك الشي اللي ما غلتوش تبدل له الزريعة، وإلا بقى شي مولي من ورا كاع ما مشكلة. ونقبضوها نتما نداو بها الناس اللي شدهم الرواح، نقولوا له حنا الرواح اللي كفر فيها الرواح، نقولوا اللي داوى وما صابلو كاع، الله يجيرنا ويجيركم ان شاء الله من كل حاله. هذه هي اخر علاج ديال الرواح، علاج ما يعقبو علاج، ومجرب والله العظيم من عدة حالات خرجوا لهم الأطباء الرابوز ديال الربو وتلات لهم هاد العشبة هذه اللي هي، والحمد لله نقالها خي نزل بالله راه كاينه عند العطارة، كاينه عند زعما ماشي شي حاجة اللي هي نادرة ولا موجودة الحمد لله. كتقبضي كتشارة كبيرة منها، غتشديها نديرها في المقلة لين يلاه المقلة تسخن. كيف من المقلة تسخن، لا تخلي المقلة لين تسخن مثلا ولا تنقلة ولا تعود تطرطق، ولا الا نقلات ما طلعت فيها معنى. يلاه تسخن المقلة، حيدي ديك الزريعة، اطحنيها دقيها في المهراز. انا ضريك حاليا الحمد لله ما عندي الملاش، الله يعطيها ربي حامدينك وشاكرينك، ولا ما ندقها نضيعها. دقيها وتقبضي ديك الكتشارة، رانك دقيتي كتشارة كامل من هذيك الزريعة، تفرقيها على 4، على ديك الكتشارة تفرقيها منين تندق على 4. الربع الأول ديري عليه كتشارة من زيت العود كبيرة، وتسخني شوية ديك الزيت وتعطيها للشير ولا الإنسان اللي كبير، ولا الإنسان الكبير من طبيعة الحال ماشي هو القدر اللي خصك تعطيه للشير، ما هو اللي خصك تعطيه للإنسان الكبير. الإنسان الكبير لا نفسر لكم نقول لكم شحال يشرب فيها، وللشير الصغير كتشارة كبيرة كتفرقيها على 4. الربع الأول كديري لها مع كتشارة كبيرة ديال الزيت، تسخنيها وتسقيها له. والربع الثاني اللي تقبضيه وديري عليه كتشارتين ولا 3 اللي قد يدهن له الجسم ديالو، كتشارتين ولا 3 ديال الزيت، ونفس مولي سميتو تدفيه في نفس الإناء ماشي مشكل، وتدفيه وتدهني له من جهة الضلوع ديالو، جهة الرئتين الجهة اليسرية والجهة اليمنى، بعد اللي لا يدهن يبعد من جهة المعدة والكرش ما يدهنها، يدهن الجهة ديال الريات، هاد الجهة اليمنى الرية اليمنى، ويدهن الجهة مولي الرية اليسرى، ويدهن سلسول الظهر، العمود الفقري نقول احنا سلسول الظهر، العمود الفقري يدهنو بنادم يتبعو كامل ويدهنو، ويدهن بين الكتاف من الفوق، ويكركم ليه الشير يلبسو لباسو ويكركمو مزيان ويدفيه. ونتمنى ان شاء الله الناس اللي عندهم هاد الحالة هذه يديروا هذا الدواء هذا ويقولوا لي نتيجته شنو هي. نتمنى لهم ان شاء الله الشفاء لجميع المسلمين يا رب. والناس اللي كبار، الناس اللي هم كبار نديروا ليهم كتشارة كبيرة كيف قلت لكم، غتفرقيها من النص ديريه مع الزيت كيف العادة، وديري فيه كتشارة ولا على قدر الإنسان اللي قد يشرب من الزيت، وتدفيه ويشربه الإنسان اللي كبير، وذاك النص اللي باقي خلطوا مولي مع الزيت نفس الحالة، نفس سميتو يستعملوا بحال داك النص يزيد عليه مولي اللي يكفيه من الزيت هو باش يدهن، ويدهن جهة الرئتين، الرئة اليسرى والرئة اليمنى، ويدهن مولي ظهره، يدهن لحد ظهره بين كتافه، ويتغمضر عليه يتكلكم ويلبس مزيان يدفى. ونتمنى ان شاء الله الشفاء لجميع مرضى المسلمين يا ربي، والله يجيرنا ويجيركم ان شاء الله من الامراض اللي ما تعالج ولا تداوى.
هذا العشبة. والله العظيم اللي عدة حالات نقدت من الاستعمال ديال الرابوز ديال الضيبة. عدد من الناس خرج لهم طب الرابوز ديال الرابو، وما تلات ليهم هاد العشبة هذه. والحمد لله يا ربي، لك الحمد والشكر، والله شافي أمر المسلمين يا رب. مرحبا بكم وسهلا، تابعوا قناتي، راني معاكم في الجديد، ومرحبا وسهلا ومشكورين على المتابعة. مرحبا بكم.